11 بتوقيت جرينتش. أهلا بكم مستمعين إلى نشرة الأخبار من BBC، ونبدأها بالعناوين. وزير شؤون مجلس الوزراء البريطاني يقول إن رئيس الوزراء بوريس جونسون ما زال في وحدة العناية الفائقة، لكنه ليس موضوعا على جهاز تنفس صناعي. الصحة السعودية تسجل ارتفاعا جديدا في عدد المصابين بفيروس كورونا بعد بدء حظر تجول كلي في عدد من المدن منها الرياض وجدة. اليابان تعلن فرض حالة الطوارئ في العاصمة طوكيو و6 أقاليم أخرى للحد من تفشي وباء كورونا. وللمرة الأولى منذ يناير كانون الثاني، الصين تسجل حصيلة يومية خالية من أي وفاة ناجمة عن فيروس كورونا. ال11 بتوقيت جرينتش. أهلا بكم مستمعين إلى نشرة الأخبار من BBC، ونبدأها بالعناوين. وزير شؤون مجلس الوزراء البريطاني يقول إن رئيس الوزراء بوريس جونسون ما زال في وحدة العناية الفائقة، لكنه ليس موضوعا على جهاز تنفس صناعي. الصحة السعودية تسجل ارتفاعا جديدا في عدد المصابين بفيروس كورونا بعد بدء حظر تجول كلي في عدد من المدن منها الرياض وجدة. اليابان تعلن فرض حالة الطوارئ في العاصمة طوكيو و6 أقاليم أخرى للحد من تفشي وباء كورونا. وللمرة الأولى منذ يناير كانون الثاني، الصين تسجل حصيلة يومية خالية من أي وفاة ناجمة عن فيروس كورونا.